السلام عليكم. طبعا هاي أول دورة إلي أقيمها باسمي، أنسام عبد الستار، عضوة مكتب نقابة الحلاقين في محافظة الأنبار. طبعا شوية مرتبكة لأن هاي أول دورة إلي بصراحة، وأشكر جميع اللي دعموني وساعدوني، طبعا بالرئيس الاتحاد أستاذ قاسم وطالباتي العزيزات والكل الكل، يعني أخاف أنسى اسم أحد، واللي كل اللي يدعموني من صغار وكبار. وطبعا ما اعرف والله شنو يعني اوصف شعوري لان اول دوره اقيمها وحدي. طبعا ما اريد انسى الشكر اللي لست همسة الاسدي واستاذ مؤيد، صح هم شوية اكو بيناتنا زعل بس لازم اشكرهم بلقائي. دورتنا تتضمن بناء الاكريليك وتركيب الرموش. ان شاء الله القادم عندنا ميك اب والتسريحات، وان شاء الله القادم افضل ان شاء الله. اليوم احنا استلمنا الشهايد، المدربة ست سمرة، والحمد لله دورة اكريليك وحيل افتهمنا عليها، ونتمنى انه دائما تتكرر هيك دورات، والحمد لله، ان شاء الله التوفيق للجميع.